كيفه حبيب قلبي؟ بعد جايب هاد معاه؟ عندنا اليوم؟ لا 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 ما بدي شيء، الله يخليكم. جد اليوم جمعة وحرام. اليكسا حياك حياك، تكفى حلق لها. حلق حق اليكسا. تبي زلف، هي واحدة طويلة وواحدة قصيرة. حلق ضبطها ضبطها يلا. اليكسا وين؟ وخ وخ دش اليكسا وخ. بالجنطة. تبي عطورات؟ عندنا 1 مليون. إيه. تبي؟ عود كمبودي تبي؟ لا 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 انطر خليني اوريك شلون يحرقه. ترى انا صار له شيء. okay ورا شلون يحترق، شوف شوف شلون يدخن، شوف شوف شلون يدخن، شوف شوف شوف. لا فهد والله بيحرق. انت شوف شلون يدخن، شوف قاعد يطلع دخان، شفته؟ شوف. الله يعطيك العافية. شوف. جيب جيب يا معفن. شوف ايده ما فيها شيء، ورا ورا ايدك ما فيها شيء ايده. من وين عم؟ بس شنو؟ لان تلفونك يشرب شيشة. شيء ثاني حبي، جبت خبز؟ خبزين موجود بالجنطه. موجود بالجنطه ها؟ عند اليكسا. عند اليكسا. يلا سويها قيمة خلنا ناكل. okay. اول شيء ال gamer لازم اول شيء ينطبخ. عطني راسك شوي. بيسوي لك شغله ها؟ ورا ايدك ورا ايدك انه ما فيها شيء، شوف ايده فيها، بس شوف ايده شوف ايده شوف ايده فيها شيء، شلون يطلع من راسك دخان، شوف شوف. شو يحترق راسي؟ شوف لا شوف ما قاعد يحترق. شوف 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 ما قاعد يحترق، قاعد نسوي كنافه الحين. ساحر عالمي انت من صدقك ولا تغشمر؟ شنو هالجنان هذا؟ شنو شنو؟ شنو ساحر عالمي؟ اليوم يحرق شعر خرب. عرفت هذا شو اسمه؟ شنو؟ انت قول لي بس. القشطه اللي سويتها بواحد ذيك المرة. اي تقدر تسويها الحين؟ اي يلا يلا خليك شوف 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 مسوي قشطه الحين. بسم الله. شوف شوف بيسان قام يدخن. اي إيه. حلو، دام انه يدخن يعني يستوي، على ما يستوي على ما يستوي. بيسان انت ما تعرف نجيب الخبز. تعال حياك حياك. من جايب هذا الاهبال؟ انت ايش فيك؟ بيسان حبيب قلبه. بيسان حبيب حاجني بيسان بيسان شنو؟ كرهتني باسمي. انت شو تشوفه؟ قزازه بعد شنو؟ لك شنو؟ شنو؟ موجودة. لازم اقول لها انا الكلام هذا. okay؟ يا ايتها البيق. يا ايتها البيق. رايت هناك قطافيه. شو يا ايتها شنو؟ يا ايتها البيق. بغضماط؟ يا ايتها البيق، هل رايت هناك انه قطافيه القطو؟ هي بيض وطماط وشنو شنو عم تطبخ انت؟ خلاص اكل هاك. بيسان بيسان لا لا تغرب الساحر. تفضل تفضل اخونا. الحين خلينا نحضر ايتها البيق. تفضل اخونا بيق عيون. هذا اي بيق عيون. والله انت خربت السحر. صار في سحر. حبي اسمعني، تبي اسمعني حبب قلبه اسمعنا. جرب شوف شنو هذا والقران. اسمعني من وين جايب؟ اسمعني جايب خبز هذا. اسمعني عطنا 20 شوف شنو راح اسوي لك. اسمعني بنتيكي عاتي مو طبيعي هذا والقران. راح تتحسف. شنو؟ لا ما راح اتحسف. راح تتحسف والله تتحسف. قال لك والله والله تتحسف. انا سويتها حق اكثر من واحد. 10 عطى 10. شوف ما تنفع العشرة. خله خله هو يبي شوية، شو نسوي له؟ ما يبي يدبل؟ ما يبي يدبل. ما ابي. ما يبي يدبل. okay يلا. خرابي. انت تعطيني اياها. okay. شنو شوية؟ كيف؟ هو ما عندي غيره. ما عنده غيره. شوف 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 بيسان. واحد. يا ايتها البيق. منو هاي بيق؟ اسكت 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 اسكت. يا ايتها البيق، اذا انت راضية على بيسان دبليهم. شنو؟ صح. هاك عطتنا اياهم ما شاء الله. شوف كم صار عندك؟ شوف كم صار عندك؟ قالت لي. ها. قالت لي 50. ها. قالت لي 50. خلاص انا رايح البيت. روح، ما عندنا مشكلة، روح عليك بالعافية. اي عليك بالعافية. عليك بالعافية بس. لا بس شوف لما نقول حق الواحد double ما يبي double. ما يبي. يعني اذا اعطيته 50 بيعطيني 100؟ لو تعطيه 1000 يعطيك 5. 100% احنا. انا بجرب هدول. لا لازم تدبلهم لان هذول الفلوس اول يعطاك اياهم. يعني اذا اعطيته 100 بتدوبل لي؟ كم يصيرون؟ ولا على حسب البيق؟ لا على حسب البيق، اذا قاعد عند يعني يمكن اكثر؟ اي قاعد عند ال ATM ناطرني. ايه خله ما يبي يمشي. لا بدي تعال خلص موافق. ما هو مضيع وقت. بس لا امشي امشي تكفى. تعال يا معفن، اول مرة بستفيد منك بشيء، الله ياخذك بيت زبال. يا جماعة انا ما عندي. لا تطمع لا تطمع لا تطمع، خلهم 50 60 70. okay بالله عندك على الاقل نسكر. يلا ماشي. ها ايه شو قال؟ لا عشان انت لا تدش قاعد يكلم البيع. كم صار هذيلا؟ 1 2 3 4 4 100. اشوف انا اشوف check انا اشوفهم. check عليك. تعال وخ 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 بسم الله بسم الله. كذي طقه مع طحينه. فاهم؟ خيالي. امسك انا قصة خبزه. ايوه تاخذ ديها كذي، ها تحط معها طماط. انا ضروري الطماط ما اقدر. حلو، تمسك هذا الثوم. اعطيتي هاي تحطه كذي، تحط معاه بطاط. امسكها كذي. ايوه ايوه ايوه، تحط معاه ثوم. سوينا مهمة احنا عشان يكمل الاكل، وصلت المهمة. هذه المهمة لازم موجودة. ايوه يبي هني تحط عليه دقوس كذي. ها اسمع كلامي، ترى والله ما تعرفون تاكلون اذا ما سويتوا الطريقة كذي كذي، ما تعرف تاكل. طريقة فلفل. حط عليه ليمون. ايوه اقعد بس طقت شي. شوف مع طحينه ودقوس، شوفها كذي. هذا وبين هذا وبين هذا. جزر وين نبي جزر. شو تبي؟ جزر. انا بليت. مارينا صوب السالمية من ورا، هني مارينا البحر. شفت مارينا هني قبل ما تطلع من هاللفة، هذا المطعم شباب الضيعة. تعال جرب عندهم شاورما خيال.